معكم جيلبير Lebanon Heaven. انا مباشر هلا من المزار كفر دبيان، 13 اذار 2024. عم ضلكم تسالوني جيلبير بعد في ثلج، جيلبير بعد في ثلج. للاسف ما بقى في ثلج، خلصوا، بعد في بس هون. so شو ناطرين؟ يلا لحقوا حالكم. شوفوا الجبال شو حلوه، في احلى منك يا لبنان. وقبل ما تخلص الشتويه شو فيك تعمل بنهار واحد بلبنان؟ المغارة حلوة. لبنان جميل قوي. تعالوا على لبنان مع Lebanon Heaven. وخلص نهارنا بجبال بيبلوس. كيف كان هالنهار؟ تحفة، جميل قوي. يا اهلا وسهلا فيكم بلبنان، بنحبك يا جيلبير. التلفريك اشتغل ام ما اشتغل؟ يلا اربد، جمعة 10 ايام اربد، رح تطلعوا من هون. يا اهلا وسهلا فيكم بلبنان.